عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله كاع راكم بخير. انا في الدار البيضاء، هذه اشبال الامة. اشبال الامة تاني راهم زادو بناو لها، زادو داولها كبروها. هذه ال niveau تاع ال lycée، هذه كاع هذا الحيط وهذا هذه هي الدخلة تاعها، هذه جاية في الدار البيضاء. نكبر l'image باش تشوفوا هذه كاع تبعت لها. مدرسة أشبال الأمة. bâtiment مافال منا كاع le tour تانيك اشبال الامة. ها هي انا toujours في عودنا من الدار البيضاء، رانا في Grande Terre. خرجنا في المسجد الامير عبد القادر تاع البركي جديد، هذا اللي بناوه الاتراك. ما بغيتش نصور ال fourgon تاع البوليس على بها قطعت التصوير راه قدامنا. وهنايا هذا le grand mall Grand Oran غادي يحل جديد ان شاء الله. هذا نعاود نصورها لكم منه. هذا مول كبير كبير حدا الزينيت، مجمع تاع الزينيت، toujours غير في البركي. باش نيفيتو circulation الزوج تاعي دا الطريق هذه اللي تدي السينيا سنتر، طريق الكرمة خاطر كتمبلعه. ندخلو السينيا منا خير. circulation ما تقعدش تخرج لكم في الفيديو الوطا حابسين كاع هكاك. شوف مع راهي الوحدة، الزوج زوج. ال signal داخل. جينا دخلنا للدار نحر في واحد الفيديو قلت لكم بلي درنا ال vaccin وكنا نحوسو نخدمو la carte pass sanitaire. كي كنا في ال senior center قلنا نروحو لل dispensaire القريب على ال senior center. انا مشينا اليوم، حنا نهار اللي درنا ال vaccin عطاونا هذا le petit carton vert، مشينا بدلناه، درنا فوتوكوبي تاع ال passeport و photocopie تاع la carte nationale ودينا هذا. عطاونا هاد la carte الكبيرة هذه تاع شهادة تلقيح ضد فيروس كورونا، فيها un pass هنايا un code. الانسان هنايا كيبغي يستعملها في ال portable تاعه يتيليشارجي كي من هذه اسمها تاع ال code pass ولا ال QR pass، يتيليشارجيها ومن بعد يدخلها غير في ال portable تاعه، من بعد يولي يتمشى غير le pass في ال portable. هذه خير من le carton parce que le carton ما يوليش يستعرفوا به. اللي راه داير التلقيح يدير هاد الشهادة تاع التلقيح في اقرب مؤسسة استشفائيه يكون دار فيها. حنا كيما درنا في ال centre commercial قالنا نروحوا لل dispensaire. انا درتها والزوج تاعي تاني دارها، هاي الورقة تاعها هي لتحت، هاي. ان شاء الله تكونوا فهمتوني ويكون يعني الشرح تاعي يكون يعني simple وفهمتكم. وعلى هذه نخليكم بخير وعلى خير، وان شاء الله ما تنسونيش ب les likes وزوار جدد مرحبا بكم، شرفونا في القناة. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.